عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في نار شيف. معكم مجري مروة. اليوم باش نخدموا ريسيت تحفونة ياسر وجاتو بنينة برشا ونعرف الناس الكل تحبها، اللي هي الروس مازات بالاستيوس نتاعي. سي ديفيرون شويه بتاتخ تحسوها، مي باش نعطيكم الحاجه الغارونتي اللي فريمون ناجحه 100%. باهي نبداو بالانغريديون تاعنا. ناخذ 250 غرام نوازيت محمره بالكدا ومرحيه، وناخذ 250 غرام بلون دوف. ماذا بينا ربي العظام نكونوا مخرجينه قبل بنص ساعه من الفريجيدير. و150 غرام سكر محاور اللي هو سكر غلاس، 150 غرام سكر سمول، 50 غرام فرينه. هي ان بو زايده شويه الفارين خاطر انا ما نحبش التكستور نتاع الداكواز نتاعي تكون كروسيونت. اوكي، هذه الغوسيت تاع الداكواز. اول حاجه نبداو بها حطوا لي بلون تاعنا يتركزوا. بسم الله، نبداو بشويه وبعد نقوي في الفيتيس. كيما تشوفوا البلون تاعنا سايب يطلع، نبداو نزيدو السكر سمول. اوكي، سي بون. المرنج نتاعنا حضرت. باهي للمبتدئات كي نعملوا الابيض الاعظم مع السكر العادي يتسمى مرنج فرونسيز. اوكي، كي نعملوها مع السكر غلاس تسمى مرنج ايطاليان، كي نعملوها مع السيرو تسمى مرنج ايطاليان. اوكي، باهي سويس سامحوني الاولى. باهي المرنج نتاعنا لازمها تعمل ان بيك دوازو. اوكي، تعمل ان بيك وقتها سي بون هي حضرت. اوكي، خليوها هكا على جنب. بعد ناخذوا لي زانغريديون تاعنا سيك اللي هما النوازيت والفارين والسكر المحاور. خلطوهم بالكدا. اللي يحبها تجيه كروستيونت ينقص من الفارين. اوكي، نجم يعمل حتى 60 غرام كيما تحبوا نتوما. سي فو بلي وقت يجيو ننظفوا الفوي نتاعنا ما نعملوش هكا لا تتكسر. اوكي، حاولوا كيفاش تخرجوا البلون دوف بالسباتول حتى كان عندكم سباتول صغير. توا شوفوا التكستور نتاعها ما شاء الله. نزيدو ماذا بينا ديما نعملو هكا باش ما نطيحوش الابيض نتاعنا. اوكي، جوست باش نحط حاجه تحت البول ما نجرحوش الطاوله نتاعنا. اوكي، خلطوا ما شاء الله رايبينه برشا. هذه الدكواس عباره على ماكارون. اوكي، مي جوست زيت ان بو دو فارين. سي لا ميم تيكستور كو لي ماكارون. وبيان سور نجمو تعملوهم حتى كعبات ماكارون. اوكي، نزيدو لا دوزيام بارتي. نذكركم هنا الدكواز هذيا باش نعمل جاتو 20 sur 20 سي كاري. اوكي، تو تشوفوا من بعد باش نكملوا كريمه الزبده وباش نعملوا نمسكيو الجاتو نتاعنا ونعملوا لها ديكوراسيون. الحق من لي جاتو الفاخره والبنينه برشا والعباد الكل تحبها، وطريقه هذه طريقه احترافيه للمبتدئات اللي تحب تخدم على روحها. فوالا طريقه سهله تنجموا تخدموا بها في راس العام، نجموا تبيعوا بها الجاتو نتاعكم.
سي كملنا خلطناها بالكدا كيما قاعدين تشوفوا هكا. توا ناخذ طبيق من بابي كويسون. فما عدة طرق للشيء هذا، فما شكون يعملها يخدمها بالبوش، انا باش نسهل عليكم شويه. فماش علاش تخدموها بالبوش، تنجموا تخدموها في البلاتو بالسباتول عادي وتجيكم ناجحه. اوكي، نحطوا الكونتيتي نتاعنا. الطبق نتاعي هذا 30 على 40 سنتيمتر. نجموا تعملوها الكوش خشينه كيما تحبوا نتوما. فما شكون يحبها الكوش فين، فما شكون يحبها الكوش خشينه. سي فريمون كوم فو فولي. اوكي، هذه تعملنا 3 طبقات للكيك. اوكي، ناخذ سباتول اصغر نعملوا بها الحراف نتاعنا. خد ساعات بالسباتول الكبيره ما نخدمولهمش. اذا تحبوا الورقه نتاع البابي كويسون ما تتحركش، تعملوا شويه من البات هذه اللوطه تنجح. اوكي، نسخنوا الفرن نتاعنا على درجة حرارة 180 درجة، نخليوها لمدة 7 دقائق هكاكا ماكس. اوكي، كي تشوفوها سي بون ولات حمارت من فوق شوية، وقتها امورها واضحة وطابت بالكدا. المهم ما تخليوش فما بلايص رقيقه. اوكي، تجيكم بعد هي حتى كروسيونت بنينه، راهي تجيب الحق كي البسكوي بنينه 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 برشا. ميم حتى ما تعملوهاش في جاتو. سي بون، توا باش نحطهم في الفرن. هذه باش تعملي 2 طبقات، باش نزيد طبق واحد اخر وباش نحطها في الفوغ. توا باش نخدموا كريمه الزبده نتاعنا اللي هي كريم نوازيت. باش تشوفوها زاده بطريقه مختلفه شويه. باهي، نسحقوا 380 غرام زبده، 8 اصفر عظم، 250 غرام نوازيت بقشرتها محمره ومرحيه، 75 غرام ماء و150 غرام سكر. توا باش نحضروا السيرو تاعنا. ناخذ 150 غرام سكر ونحطوا عليهم 75 غرام ماء ونخليوهم يطيبوا حتى ليخلطوا دوغري 110 دوغري. اوكي، كي يخلط 110 دوغري نكملوا لي زيتاب نتاعنا. فوالا السيرو قاعد يطيب هكا، نستناو فيه حتى يطلع 110. توا 106 ونص. 107. هو راهو يبطى شويه كي يخلط 106 يولي يبطى شويه. سي بون هكا قريب نخلطو لل 110 109 109 ونص. سي بون 110. توا نحطو العظم تاعنا. خدموا الباتور نتاعنا. بون هكا قاعده تطلع في الاصفر نتاع العظم. وقت اللي مازالت البول سخونه شويه
نوقف لحظه هكا وديجا بريسك قريب يولي كريمو. باش نعمل نزيد النوازات نتاعي توا الكلها قبل ما نزيد الزبده. اوكي شنو يصير هنا بالحراره نتاع السكر النوازات تتفاعل وتسيب البوم تاعها الكل. نسكر سي بون الميلونج برد. تمسوا البول نتاعكم تلقاوها بردت تبداو تزيدوا في الزبده كيما شفتوا هنا قاسينها اون كوب و اون بوماد. اوكي ما هيش طريه برشا وما هيش سخونه برشا. توا نبداو نضيفوا في الزبده بالكعبه هكايا كيما تشوفوا كريمه الزبده نتاعنا حضرت. جوست باش نزيدها شويه برشا شويه بركه ركضان. ديما اخر كعبه زبده تضيف اخر كعبه زبده تولي كلها ملمومه الكريم. اوكي كيما تلاحظوا هنا اخذوا كيفاش الكريم كلها فاكهه. كان جينا حطينا برالان رانا معناتها ما لقيناش الفاكهه هكاك. اوكي البخالا يخلينا نضيفوا برشا فاكهه. جربوا طريقتي وما تسحقوش لا باش تزيدوا اروم لا باش تزيدوا حتى شيء. اوكي من بعد جوست كي نبداو نعملوا في الماسكاج وقتها نزيد طرف فاكهه. اوكي وتوا نزيد نعاود نزيدها ركده صغيره هكا. صاير الكريمه نتاعنا حضرت. شوفوا التكستور نتاعها كلها بالفاكهه بنينه برشا. اللي يحبها زايده سكر ينجم يعمل اكثر. اوكي يعني هنا قللت من الكونتيتي نتاع السكر. نجموا تعملوا 200 غرام سكر على 125 غرام ماء. مي انا بويسك الدكواز ديجا حلوه بسكر غلاس وسكر سمول سافا على الاخر هكا. هذه المول باش نخدموا بها كما قلنا 20 sur 20. توا باش نحيو البات اللي طيبناها. نحطوا بابي كويسون هكا ملوطه باش ما تسخناش الدكواز كي نجيو نحيوها. اوكي نحيو بشويه بشويه هكا نسيسو عليها خاطرها فريمون فاجيل على الاخر غير الدكواز. اوكي بعد ناخذ الكادر نتاعنا نحاولوا ما نهبطوش اللوطه على الاخر باش ما نقطعوش التبين تاعنا. يلزمكم تجربوها وتوريوني الخدمه نتاعكم فريمون خاطرها بنينه برشا وتعرفوني انا نودكم كان بالبنين والباهي. هذه الطبقه الاولى. اليوم باش تعلموا حاجه ان ما نلوحوش الديشي نتاعنا. اوكي ديما هذوما يجيو في الكوش الوسطاني. شنو نعملوا نقصوا ساعه هذه البارتي هذه هكا نزيدو هكا بارتي من الوسط. ومن بعد كي نجيو نعملو المونتاج نزيدو كان فما حاجه ناقصتنا نكملوها. هذوما ما نلوحوهمش هذوما نعملو بيهم بوب كيك نرحيوهم والا نعملو بيهم دي بتيت بيس. اذا قعدت لنا كريم نعملو لي بيس انديفيدوال.
هنا المول متاعي عالي شويه، نورمالمون باش نعمل 4 طبقات. باش نبعدها. هذه الطبقه الثانيه. توا شوفوا الفيكه كيفاش اشب برشا من الجينواز راه، فريمون بنينه برشا برشا برشا. ساعات نبدلو شوي. حطينا سو تحت. توا نحطو الكوش الاولى. كان تحبوا تعملوا شويه سيرو تنجموا تعملوا، كي ما تحبوش كيما تحبوا نتوما، اوكي ماهيش اوبليغاتوار. هنا عملت سيرو خفيف على الاخر انا باش نسقيه شويه بركه شويه بركه مش برشا، اوكي جوست تريفونا. شويه ماء وسكر. حطينا شويه سيرو مش برشا تريف. بعد ناخدو الكريم. الكوش حسب التومه كيفاش تحبوا، اوكي يا تعملوا كوش فين ولا كوش ايباس كيما تحبوا نتوما. اما انا الحقيقه ديما نحبذ الجاتو يبدا فيه كريم، زيت كريم باش يبدا بنين ما يجيش شايح زاده. بعد نستويو بالسباتول نتاعنا. لازم الطبقات يكونوا كلهم نفس الكونتيتي نتاع الكريم. نجم تاخذ الكونتيتي هذيا وتقسمها على 3. فوالا كملنا الكوش الاولى. توا باش نتعداو الكوش الثاني. حطوها ديما مقلوبه الكوش الثاني، اوكي فوالا. وديما هكي ننزلو على الجاتو نتاعنا باش كان عندنا بلاصه ماهيش مستويه تستوي. هذه الطبقة الثانية. نستنى اقتراحاتكم وميرسي على التشجيعات نتاعكم. الحقيقة كل يوم قاعدين تزيدوا ما شاء الله عليكم. مرحبا بني ممبر جدد الكل. تنجموا تلقاو اللين تاع الانستغرام نتاعي والفيسبوك في الديسكريبسيون. فما برشا طلبوا مني اني نعاود نكتب الوصفات في صندوق الوصف. الله غالب سامحوني ساعات نبدا ليا شويه، مي بقدره ربي بيانتون واني نكتبها لكم الوصفات كامل. اوكي في الكوش الثانيه ديما نحط كونتيتي جينيروز نتاع فاكهه. حقيقه تجي مشخشخه بالكدا. نزيد عليه بيستاش.
لازمنا ديما نفرحوا بالكليونات نتاعنا كيما نفرحوا بعائلاتنا. اهم حاجه في الخدمه نتاعنا ان نخدموا بضمير الناس الكل. surtout on n'utilise pas les produits chimiques s'il vous plaît. Et là mon principe dans la pâtisserie, j'utilise pas les produits chimiques, ok? Pas des arômes, toujours des arômes naturels. C'est bon. هذه شوفوا محلاها كيفاش مشخشخه وعامله الكيف. توا نعملو لا ديرنيير كوش. فوالا هذه راكوش فينا. هي صحيح الكادر نتاعي عالي مي انا مانيش باش نوصل للاخر. المهم نسويو السوفاس نتاعنا برجلي. ابروبو راني نقرا لي كومونتير نتاعكم الكل اللي تعملوها لي في لي فيديو. نحب ديما تعملوا لي دي كومونتير. فما دي فيديو ما شفتوهمش تنجموا تدخلوا تشوفوهم، تخليوا لي الاقتراحات نتاعكم. وديجا انا فما برشا اقتراحات نجم نتعلمها منكم. ويعطيكم الف صحه الناس الكل على المتابعه، بنات واولاد ولا عنا ديزابوني رجال. مرحبا بكم الكل، وان شاء الله جربوا الغوصات نتاعي. فوالا هذه الغوصات نتاعنا سي بون حضرت. الجاتو نتاعنا حاضره، ما بقى لها كان تزيين. هذه لازمها نبيتوها في الفريجيدير باش تشرب لي جو نتاعها الكل، خاطر ديما الجاتو ما تعطينيش منها الجو البنين برشا اللي هي غلطه انسي الكل. جينيرالمون يغلطوا الغلطه هذه. ديما ناخذوا الجاتو نتاعنا هكا، من بعد نغلفوها، ناخذوا بابي كويسون ونغلفوا به الوجه نتاعها ونحطوها في الكونجيلاتور ولا في الفريجيدير سلون استعمالك. باش تستعملها الغدوه ولا باش تخليها لبرشا وقت هاك تحطها في الكونجيلاتور وكهو. اوكي نبيتوها وان شاء الله غدوه نعملها الديكوراسيون ونرجع لكم. هذه الجاتو نتاعنا بردت وحطيناها ديلا كامله. تنجموا كيما قلت تخليوها الوقت تشربوا عليه نتوما. هذه بابي كويسون هكا تحطوه تسويوه في السيرفاس نتاعو. من بعد نحيو البابي كويسون تاعنا ناخذ سكينه هكا تبدا ماضيه وما تبداش مسنه. اوكي ونعديو هكا على البروه بشويه. من بعد خرجوا الجاتو نتاعنا هكا دوسمون. هذه الجاتو نتاعنا. نشوفوا هذوما قعدت لي شويه بات، عملت بها دي زونترومي صغيرونين كيما تشوفوا فيهم صغيرونين. جوست هذوما ديغوستاسيون باش نوريكم كيفاش من الجنب. كي تبدا ماهيش مخدومه بالدكواز هذه هكا من هنا، كي تبدا مش مخدومه بالدكواز يلزمكم تقصوا بالسكينه لي باغوا نتاعها.
مي هي لو فيت زينتها مزيانه ما تهرقتو من الجناب، ما نستحقوش انه باش نظهروا طبقات ولا حاجه خاطر بالفيك. جوست ناخذوا هكا سكينه نحاولوا نردوها ليس هكا من الجناب لا اكثر لا اقل. نسمحوا لي بابا نتاعنا حتى بدينا يبدا الكونديف، خاطر الكريم تنجم تخدمها بيدك تبدا طبيعتك اكثر. اوكي فوالا. الديكوراسيون تنجموا تتفنوا تعملوا كيما تحبوا انتم. اوكي تو باش نبدلها هنا خاطر باش نزينها. تو سامبلومون الديكوراسيون باش نعمل نوازيت محمره و بوتيتر نعمل فريز جوست توش معناتها هكا باش تظهر باش تعمل هكا توش مزيانه. وهذوما لي شيبس دو شوكولا وهذوما كعبات ماكارون وباش نستعملوا شويه فوي دور. مانيش باش نستعملوهم الكل، نحنا تو باش ناخذ ونشوفوا الديكوراسيون كيفاش تطلع لنا. اوكي بشويه بشويه نحط. بسم الله. انا الحقيقه نحب نخدم خدمتي ساعات منظمه شويه في الزينه. نجموا ترميو راهو نوازيت كيما تحبوا نتوما، مي انا جو بريفير او موا لي باغوا نعديهم بطريقه تكون منظمه. ما تخافوش يلصقوا، سينو اونكا او حسيتوهم ما يلصقولكمش تاخذوا شويه نباج تدهنوا به السيرفاس. واضح؟ انا هنا خاطرني نصور معناتها الضوء يسخن الجاتو. هنا باش نطول شويه عليكم في الديكوراسيون، مي انا باش نحاول نكمل التور الكل ومن بعد نكمل نزين لكم. راني حسيلو كملت هاي النظمه اكثر من حياتي. هذه الكل باش تبدا مشخشخه راهو بنينه، راهو تنجموا تعملوا جوست ترشوا رشين. تو مره جايه نوريكم كيفاش تقصوا الفاكهه اصلا كيفاش تدشتشوا الفاكهه، خاطر هما برشا ما يعرفوش كيفاش يعملوا الفاكهه كونكاسي. هي فيها خدمه راهو صعيبه برشا تخرج الفاكهه كونكاسي. نجم ترحي نجم تعمل كونكاسي كبير، مي كونكاسي قد هذاك ديجا حتى كي يتباع اغلى. تعرفوا الشيء هذا نتوما. باهي مره جايه نوريكم لي كوب كيفاش، وباش نعمل لكم فيديو ان شاء الله بالماتريال نيسيسير اللي تسحقوه. اوكي شنو هو الحاجات اللي تسحقهم في الباتيسري ils sont primordiales. فوالا هكا كملناها. باش نزيدو نورمالمون توش صغيره خاطر باش تولينا ترو شارجي. جوست نشوف شنو نزيد هكا في اللونغل كعب فريز وهكا بجنبها جوست هذه لحظه بركه نشوف بعينيا ونقولكم. ونورمالمون نزيد كعبه ماكارون وندات سيت وشويه فوي دور هكا هو جوست كعبه الفريز. ناخذ كعبه مزيانه نشفوها. ماذا بينا نخدموا لها النباج نتاعها قبل ما نحطوه. هذه نباج. اوكي باش نبداو نزينو الجاتو نتاعنا. كيما قلت سي با اوبليغاتوار باش تعملوا فريز ولا سنو شو نتاعكم نتوما. تبعدوا شويه على اللونغل، نزيدو نبعدو شويه. حاولوا شيبس خليو لها اسباس سيج نحيو لها كعب نوازيت خاطر سي ترو سيري. اوكي اوكي حطوا كعبة الماكارون. بعد هذوما لي فوي دور يتباعوا بارتو.
جوست هكا طريف ولات. باش نوريكم توا كيفاش. فوالا ما نسحقوش اكثر من هكاك ديكوراسيون، من بعد تو كي نصورها لكم تشوفوها ديجا اوضح. اوكي خاطر تولينا ترو شارجي سافا على الاخر هكي. ان شاء الله تكون عجبتكم الغوسيت، وان شاء الله تكونوا ساتيسفيت، وان شاء الله تجربوها. نستنى لي رياليزاسيون تاعكم والبنه نتاع الجاتو تاعكم، و ابيانتو الناس الكل، ونستنى تعليقاتكم، ويعطيكم الف صحه. فريمون نستمتع كي نعملكم فيديو هكا مزيانه وتتعلموا حاجه جديده. باي باي، وان شاء الله نتقابلوا في الغوسيت الجايه ان شاء الله.